مساء الخير أحبائي وأعزائي، تعالوا نشوف إيه قصة راهبات الوادي، إمبراطورية للتجارة في الحشيش ومنتجاته اللي بتتنافى مع منهج الرهبنة. الحقيقة تنغمس الراهبات التابعات إلى الكنيسة الكاثوليكية بالدول الأوروبية وحول العالم في تقديم الدعم للإنسان بطريقة لا تدفعهم بعيدا عن العبادة، فهي دي هدفهم وغايتهم اليومي. لحد ما خرجت امرأة قررت انها تبيع نبات اسمه نبات القنب، متسببة في اصابة الكثيرين بالحيرة، فهي كانت ترتدي ملابس الراهبات. تلك المرأة تصف ذاتها بالراهبة، ورغم حبها لارتدائها ملابسهن الدينية فإنها تسير بأفكار تتنافى مع منهج هؤلاء الراهبات اللي كانوا بيقدموا حياتهم للخدمة الدينية والعامة والتركيز على الصلاة والتعبد. ووفقا لصحيفة نيويورك تايمز الأمريكية، لكن ما القصة وراء تلك السيدة التي اختارت الالتزام بملابس الراهبات اللي بتمزج ما بين اللونين الأبيض والرمادي؟ بدأت حكاية السيدة دي المتشبهة بالراهبات كريستين ميوزن كطفلة ضمن عائلة كاثوليكية تضم 6 أطفال، كانت تتردد على الكنيسة باستمرار لتعلم الطقوس الدينية، فحصلت على طفولة هادئة مستقرة على عكس حياتها في فترة شبابها اللي بدلت ملامحها وشكلت ميوزن بنسختها الحالية. وما أن تخرجت من الجامعة للحصول على وظيفة بإحدى شركات رصد البيانات، كونها المرأة الوحيدة في ذلك المجال، حتى بدأت تتعرض للمضايقات باستمرار وشعرت بالغضب من مكانها. الحقيقة الكلام يعني لسه ليه تكملة. طيب، وسط هؤلاء الرجال كان هناك شخص يدعى غاري، وحده جسد دور الصديق الحقيقي لها، مساعدا إياها للتعامل مع تلك المضايقات حتى قرر الزواج. بعدها أقنعها بأنه انفصل عن زوجته الأولى، وظنت كريستين أنه رجل جيد ومناسب بالنسبة لها. اتجوزوا سنة 91 وجابوا طفلين، وحتى عام 2004 بعد ذلك التاريخ اكتشفت ان جوزها ليس الا نصابا يسعى وراء اموالها وحصل على كل فلوسها، لذا تقدمت بطلب الطلاق. وحينها عرفت ان غاري لا يزال متزوجا من زوجته الاولى المتشبهة بالراهبات تطلق مشروع تجارة القنب. اخذت ميوزن طفليها وانتقلت للعيش مع شقيقها في ولاية كاليفورنيا الأمريكية، وفكرت في العمل بتجارة نبات القنب بهدف مساعدة الآخرين لمن يعاني من الأمراض ويحتاج ذلك إلى النبات لأمور تتعلق بالصحة على حد قولها. أما شقيقها فاستغل فكرتها واتجه إلى بيع القنب لتجار المخدرات، بدأ يبيع لتجار المخدرات عشان الحصول على المال. ووجدت ميوزن نفسها فقيرة في النهاية للمرة الثانية، وحصلت على مساعدة من والدتها لاستئجار منزل خاص بها. من هنا وبين ليلة وضحاها قررت استعمال ملابس الراهبات، وباتت تطلق على نفسها سيستر، وتتطرق بفكرتها لتشكيل فريقا من النساء المرتديات ملابس الراهبات، فتتوسع بمشروعها لتطلق الحشيش في ولاية كاليفورنيا. فهم يزرعون نبات القنب ويحصدونه، ثم يجلسون على طاولة المطبخ ويقطعون النباتات. بعد ذلك يتم تعبئة الأجزاء دي ووضع اسم علامتهم التجارية عليها، وبدأت في إدخال النبات بمنتجات للعناية بالبشرة بمزجها مع الزيوت والكريمات للجلد والصابون. وقالت ميوزن إنهن يتشبهن ببعض صفات الراهبات: نحن نتعهد بالعيش ببساطة وكعازبات، كما يتفقن على أنه يجب عليهن استعمال أو عدم إلحاق أي ضرر بالبيئة عند إنشاء منتجاتهم. فيما أشارت إلى أن الحفاظ على المزرعة والممتلكات بياخد أيضا أجزاء كبيرة من الأرباح،
بالإضافة إلى الضرائب اللي بتوصل ل160 ألف دولار سنوي. وكأن المشروع ده حقق لهم أرباح 1.1 مليون دولار في سنة 2019. وزعمت إحدى إخوات راهبات الوادي وتدعى كيت: نحن معالجون نتعافى عندما نساهم بشكل إيجابي في العالم. هذا نبات الله ونقوم بعمل جيد، الناس يتعافون وهذا كل ما يهم حقا. وقالت الأخت صوفيا: انخفضت مبيعاتنا الدولية من 20 إلى 3% منذ جائحة كورونا. ومنذ أشهر قررت مؤسسة المشروع الاحتفال بعملائها وفصل الربيع بتوزيع 1000 عبوة بذرة من بذور القمب التذكارية من مزرعتهم في كاليفورنيا عن طريق السحب العشوائي لأسماء آخر 1000 عميل من المشترين. وسيتلقى كل منهم بطاقة شكر وعلبة من بذور القمب في صندوق البريد. تؤكد كريستين ميوزن عبر الموقع الرسمي لمشروعها أنها لا تنتمي إلى مؤسسة دينية، وأنها ليست ضمن الراهبات الكاثوليك بالفعل، لكنها تفضل بعض المبادئ التي تحيا بها الراهبات وملابسهم الملتبسة المتوحدة يعني. أما أفكارها في تجارة القمب فليس لها أي صلة بالراهبات، بما في ذلك تأسيس مشروع بيحصلوا عليه من خلاله مكاسب مادية من وراءه. ورغم ذلك يعتقد الكثيرون للوهلة الأولى بفعل ملابسهم أنهم راهبات يتاجرون بالحشيش. وتستغل ميوزن استقرارها في ولاية كاليفورنيا اللي بتعد واحدة من أوائل الولايات التي وافقت على استعمال الحشيش في العلاج الطبيعي عام 1996. وبالوقت الحالي يعتبر تعاطي القمب بأشكاله مسموحا به قانونا للبالغين والاستخدامات الطبية داخل الولاية وغيرها. الأضرار الصحية لهذا الحشيش على أو الجانب الآخر للحشيش أضراره الواضحة. حسب تصريحات الدكتور محمد مصطفى خبير السموم والمخدرات بالطب الشرعي للمصري اليوم: بيتلاعب بجهازك العصبي الحشيش ده كما يصيبك بالخمول والضمور في خلايا المخ والخلل في مركز إدراك المسافة والزمن، مما يعرض المتعاطي إلى حوادث السيارات أثناء القيادة. ويشير الدكتور إلى تسببه في تليف الكبد والفشل الكلوي. ويرد الدكتور على انتشار معلومات تشير إلى وجود فوائد طبية للحشيش ده اللي بيشتهر بالقمب الطبي قائلا: بعض الدول الأجنبية استخلصت مادة THC من نبات القمب وأدخلته بالعقار كعلاج مضاد للقيء، لكن ذلك منذ حوالي 15 سنة ولا تدخل المادة في أي عقار حاليا، وليست لها استخدامات طبية ولم تعد الشركات تصنعها. وينهي كلماته بعبارة: لا مبرر طبيا لتناولها وهي مخدر يضر بالجسم. الحقيقة هو خبر مخجل ومؤسف، ولكن نشكر الله ان مش هم دول الراهبات اللي احنا بنفتخر بيهم، ودايما بنحب نقول ان راهباتنا راهبات مصليات، راهبات عظماء. شكرا لكم احبائي واعزائي، ولكم مني كل الحب والتقدير، ولا تنسوا الاشتراك في القناة. صباح الخير، السلام لكم ورحمة الله وبركاته. عاجل جدا بشأن قداسة البابا تودروس الثاني هام لجميع المسيحيين. خبر عاجل جدا من البابا تودروس الثاني. البابا تودروس الثاني يلقي قداسة البابا تودروس الثاني بابا الإسكندرية وبطريق الكرازة المرقسية مساء اليوم الأربعاء عظة الأسبوعية من المقر البابوي بدير الأنبا بشوي بوادي النطرون بمشاركة عدد من أساقفة الكنيسة إلى جانب رهبان الدير. وتنطلق عظة البابا دون حضور شعبي على أن تتم إذاعتها عبر القنوات المسيحية وصفحة المتحدث الإعلامي للكنيسة القبطية الأرثوذكسية، وذلك تزامنا مع انتشار لفيروس كورونا المستجد. وماذا بعد؟ وكان البابا تودروس الثاني قد أعلن في ديسمبر عن توقف عظة الأسبوعية بسبب احتفالات الكنيسة القبطية الأرثوذكسية بعيد الميلاد وعيد الغطاس المجيد. البابا شنودة أول من أدخل العظة الأسبوعية. جدير بالذكر أن البابا شنودة الثالث بابا الإسكندرية وبطريرك الكرازة المرقسية 117 هو أول بابا
في تاريخ الكنيسة يعتمد عظة الأربعاء كطقس كنسي متبع، حيث بدأها عام 1964 لما كان أسقفا للتعليم، وظهرت العظة كاجتماع صغير في مطعم الكلية الإكليريكية. وبمرور الوقت صار أسقف التعليم محبوبا ومرغوبا فيه في الاستماع إلى محاضراته التي يمزج فيها بين السياسة والثقافة والروحانيات، بما كان يمتلك من مهارات في الخطابة ووعي كبير. وانتقلت العظة إلى الكنيسة المرقسية بكلود بيك من أجل إفساح المجال لعدد أكبر من الحاضرين، ولما تم اختياره بطريركا نقلت العظة إلى القاعة الكبرى بالقدرية عقب افتتاحها. الصوم الكبير. ومن جهته تبدأ الكنيسة القبطية الأرثوذكسية الصوم الكبير في 28 فبراير الجاري، ويمتد نحو 55 يوما، تنتهي ليلة سبت النور. وستكون طقوس الصوم مختلفة هذا العام بشكل نسبي بسبب ظروف انتشار فيروس كورونا، إذ ستقام غالبية الصلوات وفقا لإجراءات احترازية على رأسها حضور أعداد محدودة. وخلال الصوم الكبير تقيم الكنيسة القبطية الأرثوذكسية أكثر من قداس على مدار اليوم بحجز مسبق منعا للازدحام بين المسيحيين خلال إقامة قداسات الصوم، مؤكدا أن الكنائس الأرثوذكسية بالإبراشيات المختلفة تتخذ كل الإجراءات الاحترازية من حيث التباعد الاجتماعي وفرض في كل دكة وارتداء الكمامات، وذلك منعا لانتشار فيروس كورونا المستجد. ووفقا للمصادر الكنسية بتصريحات أنه من المقرر أن يقضي البابا تودروس الثاني خلوته بالصوم الكبير بين دير الأنبا بشوي بوادي النطروين والقدرية المرقسية بالعباسية كعادة بابوات الكنيسة القبطية الأرثوذكسية كطقس رهباني متبع. وفي سياق متصل تبدأ كنيسة الروم الأرثوذكس بمصر الصوم الكبير في 8 مارس المقبل لمدة 40 يوما، تنتهي بالاحتفال بعيد القيامة المجيد في إبريل المقبل. خبر آخر وهو خبر ليس قد يكون سارا: تحريك سعر رغيف العيش رسميا، ومتحدث الحكومة يعلن الموعد والسعر. علق السفير نادر سعد المتحدث باسم مجلس الوزراء على تحريك رغيف العيش المقرر له خلال الفترة المقبلة، لافتا إلى أن المواطن يدفع 7% فقط من قيمتهم. وأضاف خلال مكالمة هاتفية مع الإعلامية عزة مصطفى مقدمة برنامج ثورة التحرير المذاع عبر فضائية صدى البلد مساء اليوم الأربعاء أن سعر رغيف الخبز لم يتحرك من 34 سنة، وهذا لم يحدث في العالم، متابعا أنه من ضروري تحريك سعر رغيف العيش في ظل أن المواطن يدفع 5 قروش فقط في قيمة الرغيف الحقيقية. واستكمل أنه حتى الآن لم يتم تطبيق زيادة على رغيف الخبز، وذلك لدراسة اللجنة المتبعة من مجلس الوزراء لأي تأثير سلبي على الفئات الأكثر احتياجا، لذلك يتم دراسة في الوقت الحالي كافة البدائل حتى تتمكن الحكومة خلال الفترة المقبلة من زيادة سعر رغيف الخبز دون الإضرار بأي مواطن. وتابع أنه يجب على المواطنين خلال الفترة المقبلة ترشيد الاستهلاك في هذه السلع الأساسية وهي رغيف الخبز الذي لا يستغنى عنه المواطن المصري، خاصة في الظروف العالمية التي يمر بها العالم، وعدم معرفة الظروف الدائرة حول سعر القمح بعد انتهاء الأزمة الروسية الأوكرانية. وأوضح أنه من المتوقع بعد انتهاء الأزمة الروسية الأوكرانية أن يكون هناك ندرة في محصول القمح على شتى بقاع الأرض، حيث أن روسيا تعتبر من أكبر المنتجين للقمح في العالم، وكذلك أوكرانيا، فأي تأثير داخلي في هذه البلاد سوف يؤثر بشكل كبير على السعر العالمي، مضيفا أن الدولة المصرية ستنظر لباقي الدول المعتمدة للحصول على القمح في حالة تأثر بالأزمة الروسية الأوكرانية. حفظ الله مصر من كل شر. كان بيان آخر بعد 24 ساعة من الأنباء، بيان تحذيري عاجل: لا تفعلوا هذا الأمر. قامت الدكتورة إيمان شاكر مدير مركز الاستشعار عن بعد بالهيئة العامة للأرصاد الجوية أن معظم محافظات الجمهورية شهدت حالة من عدم الاستقرار بالحالة الجوية، وأثرت على السواحل الغربية بأمطار كانت رعدية على مطروح، وامتدت الإسكندرية وخفيفة على محافظات بالوجه البحري، وكذلك ببعض مناطق من القاهرة الكبرى. أضافت إيمان شاكر في مداخلة هاتفية لبرنامج الحقيقة المذاع عبر قناة إكسترا نيوز أن البلاد شهدت أيضا حالة من نشاط الرياح أدت إلى الرمال والأتربة على العديد من المناطق، وتحديدا في محافظات الوادي الجديد والواحات البحرية والخارجة وأسيوط وبعض المحافظات الشمالية. ومن المتوقع أن تنخفض درجات الحرارة مقارنة باليوم معدل 3 إلى 4 درجات خلال الساعات المقبلة، وغدا الخميس أم الجمعة ستشهد البلاد حالة من البرودة الشديدة. وتابعت الدكتورة إيمان شاكر الأمطار مستمرة من غدا الغد
معنى الغد والجمعة على مناطق من السواحل الشمالية والوجه البحري، وتمتد إلى القاهرة وشمال الصعيد بدرجات متفاوتة الشدة. متابعة الأمطار على السواحل الشمالية قد تكون متوسطة ورعدية في بعض الفترات من اليوم، وخفيفة على مناطق من القاهرة الكبرى وشمال الصعيد. ومع هذه الأمطار نشاط للرياح وانخفاض في درجات الحرارة، لذلك يجب عدم تخفيف الملابس لأننا ما زلنا في فصل الشتاء، لأنه من الوارد أن تنخفض درجات الحرارة بشكل ملحوظ في الفترة المقبلة. وبالنسبة لدرجات الحرارة غدا الخميس: الجمعة العظمى 20 القاهرة والصغرى 10، والإسكندرية العظمى 17 والصغرى 11، ومطروح 16 والصغرى 11، وسوهاج 22 والصغرى 8، وقنا العظمى 22 والصغرى 9، وأسوان العظمى 24 والصغرى 13، وسانت كاترين العظمى 16 والصغرى 7. نشكر الله لتحسن هذا الجو حتى في هذه الفترات الجميلة. أخبار محزنة جدا عن الفنان سمير صبري وماذا فعل معه الرئيس السيسي. قد صرح الفنان الجميل سمير صبري وكشف لجمهوره ومحبيه في خبر صدم الجميع، وأعلن فيه أنه يحصل على علاج كيماوي منذ سنة، وهذا هو سبب ما يعانيه في القلب. وقال: المفروض إني أعمل جراحة بالقلب خلال الأيام القادمة المقبلة، وأدعو لي أن أطلع منها سليم، موضحا أنه كان مصابا بالسرطان متغلب عليه بفضل الله، ويستعد لإجراء عملية في القلب خلال إلى 3-4 أيام، وذلك خلال مداخلة تفاهة في برنامج 90 دقيقة الذي تقدمه الإعلامية بسمة وهبة الذي عرض على قناة المحور. نجوم الفن زاروه في المستشفى أثناء مرضه. أضاف سمير صبري أنه سيجري عملية جراحية الفترة المقبلة. هعمل عملية جامدة شوية ومحتاجة رعاية جامدة جدا، وإن شاء الله أتخطاها. وال50 سنة اللي قضيتهم في الفن والسينما والثقافة عمري ما هنساهم، وعمري ما هنسى إني عملت حلقة كاملة على دمار خط بارليه، ودي من الحاجات الجميلة اللي بعتز بيها في شغلي. بيوضح إن ميرفت أمين ودنيا سمير غانم ونجوى فؤاد وفيفي عبده وعدد كبير من نجوم الفن زاروه. سمير صبري يشكر الرئيس عبد الفتاح السيسي. قال: أشكر الرئيس عبد الفتاح السيسي على أنه رجع مصر للدنيا ورجع الدنيا لمصر، وأتمنى تبليغه بهذا الأمر. لو كنت أنا بصحتي كنت عملت 9000 برنامج على الإنجازات اللي هو بيعملها. أنا بتكلم من قلبي، يا رب يديني الصحة عشان أشوف الجمهورية الجديدة هنعمل فيها إيه. موضحا إن الدكتورة إيناس عبد الدايم وزيرة الثقافة اتصلت بيها هاتفيا للاطمئنان على صحته. قالت: لو احتجت حاجة قول لي، ما تتأخرش. مديحة حمدي: سمير صبري أكثر حد بيعمل خير في السر. فيما ذكرت الفنانة مديحة حمدي: الفنان سمير صبري نموذج الفنان الشامل، إذ يستطيع تقديم مختلف الأدوار ويمكنه تقديم الأدوار الاستعراضية، كما أنه إعلامي قدير فاعل خير ومتصدق سري، ومن أكثر الناس اللي أعرفهم بيعملوا أعمال خير ومش بيعلن عنها. إحنا في أيام مفترجة وربنا يشفيه. يعني حتى أقول إيه: وصفات طبيعية لتفتيح منطقة حول الفم وأنت في بيتك في يوم واحد، ماذا تفعل؟ تواجه العديد من النساء مشكلة تفاوت لون البشرة، وخاصة منطقة الفم، والتي تحدث بسبب تغيرات الطقس أو إهمال ترطيب الجلد، لأن هذه المنطقة حول الفم أكثر عرضة للجفاف، ويرغبون في تفتيح هذه المناطق حسب تركيبة طبيعية موسى بها لتفتيح المنطقة المحيطة بالفم. وهذه الوصفات: الليمون والعسل لتفتيح منطقة حول الفم. يساعد العسل على ترطيب البشرة ومنع تجاعيد الوجه، ويحافظ على توازن درجة الحموضة في الجلد. كما يحتوي الليمون على فيتامين سي الذي يساعد في علاج فرط التصبغ، ولذلك ينصح بتحضير 1 ملعقة كبيرة من الليمون مع ملعقة كبيرة من العسل، ثم إضافة عصير الليمون الطازج والعسل الخام مع تقليب المكونات ووضع المزيج على منطقة حول الفم، وتركه لمدة تراوح ما بين 10 إلى 15 دقيقة، ثم غسل المنطقة بالماء الدافئ وتركها حتى تجف، مع تكرار الوصفة مرة واحدة بالأسبوع، مع تكرار الوصفة الطبيعية لعدة أسابيع للحصول على نتيجة إيجابية. عصير الطماطم لتفتيح منطقة حول الفم. تعتبر الطماطم من أفضل المكونات الطبيعية لتساعد على تفتيح البشرة، لذلك ينصح بتحضير 2 إلى 3 معالق كبيرة من عصير الطماطم من خلال تقطيع ثمرة الطماطم متوسطة الحجم إلى قطعتين، ثم عصرها ووضعها العصير على منطقة حول الفم، وتركه لمدة 20 دقيقة، ثم غسل الوجه بالماء مع تكرار الوصفة مرة واحدة في اليوم. البطاطس لتفتيح منطقة حول الفم. تساعد البطاطس على تفتيح البشرة الحساسة، حيث يحتوي على خصائص تبييض، لذا ينصح بتحضير 1 ثمرة بطاطس ثم تقطيعها لنصين وتدليك منطقة حول الفم بنصف ثمرة بطاطس بحركة دائرية، والانتظار لمدة 20 دقيقة، ثم غسل الوجه بالماء مع اتباع الوصفة مرة واحدة في اليوم. زيت اللوز لتفتيح منطقة حول الفم. يحتوي زيت اللوز على نسبة عالية من فيتامين إي الذي يساعد في تحسين البشرة من خلال وضع بضع قطرات من زيت اللوز
في اليد مع التدليك بأطراف الأصابع بحركة دائرية وترك الزيت على منطقة حول الفم لمدة 20 دقيقة، ثم اغسل وشك بالماء الفاتر مع تكرار الوصفة 2 أو 3 مرات في الأسبوع. ومع خبرنا الأخير، الخبر الذي أدهش الجميع: مضاعفات خطيرة لمريض السكر بسبب الأنسولين تكشف عنها هيئة الدواء. دعت الهيئة العامة للأدوية مرضى السكر الذين يتناولون الأنسولين للسيطرة على عملية السكر في الدم إلى مراعاة عدة عوامل مهمة قبل تناوله حفاظا على السكر. ونصحت هيئة الأدوية مرضى السكر متابعة الطبيب بشكل مستمر، خاصة فيما يتعلق بالأدوية التي تناولها لعلاج أي أمراض أخرى بجانب السكر، نظرا لوجود عدة أدوية قد تسبب تفاعلات دوائية إذا جرى تناولها مع جرعات الأنسولين الموصوفة يومية للمريض. ومن خلال صفحتها على موقع التواصل الاجتماعي فيسبوك، أعلنت هيئة الدواء عن بعض الأمور التي يجب تناولها أو اتباعها في أثناء تناول الأنسولين لتجنب التفاعلات الدوائية. أدوية تزيل من تفاعلات الأنسولين: الأدوية الخاصة للسيدات موانع الحمل التي يجري تناولها عن طريق الفم، أدوية السيتوريدات الخاصة بخفض شدة الالتهاب في الجسم، أدوية علاج الغدة الدرقية، الأدوية الخاصة بمضرات البول. أدوية قد تقلل من جرعة الأنسولين المطلوبة: بعض أدوية مرض السكر التي يجري تناولها عن الفم، أدوية كابتوبريل. الإسبرين بتقلل من جرعة الأنسولين. ويشهد الهيئة على ضرورة الرجوع للطبيب والصيدلي في حالة تناول أدوية أخرى مع الأنسولين. كما قدمت هيئة الدواء المصرية عدد من الإرشادات اللازمة لمرضى السكر الذين يتناولون الأنسولين: ممنوع تخزين ألم الأنسولين بإبرة متصلة. على مستخدم ألم الأنسولين اتباع تعليمات التخزين الموجودة على الشاشة الأول. لا مانع من تخزين الآلام غير المستخدمة في الثلاجة. يجب أن يجرى التأكد من تخزين آلام الأنسولين في مكان جاف وبارد وبعيدا عن ضوء الشمس المباشر. يجب التخلص من الأقلام التي تعرضت لدرجة حرارة أعلى من 30 درجة مئوية والأقلام التي تعرضت للتجمد، كل ذلك حفاظا على صحة بلدنا أو شبابنا الجميل. شكرا لكم أحبائي وأعزائي، وأتمنى يا رب تكونوا بأحلى خير وأحلى سلام، ولكم مني كل الحب والتقدير، وسلام الرب يكون معكم، آمين. لا تنسوا الاشتراك بقناة الملكة والأمين.